قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شيطانة بتدخل جوه جسم قاضية وبتعاقب المجرمين، وده بسبب غلطة عملتها في العالم الآخر. فيا ترى تنفذ مهمتها ولا لأ؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ في الماضي مع هاندا أون وهو صغير، وبيكون بيلعب مع زمايله وبيعمل الأوراق دي، وراح عشان يشكر أهله وأمه وأبوه على مساعدته، وبيروح هو مبسوط. بس بيدخل بيتصدم من اللي شايفه ده، وبيلاقي إن في دم في كل مكان وأمه ميتة قدامه، وبيشوف الشخص اللي قتل أبوه وأمه موجود وبيخاف منه جدا، وبيروح يقرب عليه ومرعوب وبيخليه يهرب. بس هنا بنيجي الوقت مكان غيبتنا قتلته بالخنجر علشان فكرت انه يروح للجحيم، وقتل 3 زي ما قال لها، وبتضحك عليه وبتيجي عشان توديه لجهنم مش بتقدر. وفجأة بايل بيجي وبيطلع في عالم البشر عشان يلحقها من اللي هي تعمله ده، وبيعرفها في ان الراجل ده مش قسم، وبما انها عاقبته فيعيش من تاني وهي اللي تتعاقب، وبكده هي تقتل 20 واحد بدل 10 في عام، ولو عصيته فيقتلها بسهولة وبيختفي وبيخليها مصدومة. وبالفعل هاندا اون بيرجع الحياة من تاني، وبيكون مستغرب بشكل كبير، وبيشوف الجرح اللي حصل له ومش عارف ايه اللي حصل، وعشان كده كل حاجة اختفت، وبيكون عاوز تفسير منها، وبتمدله ايدها الاتنين ومصدوم لسه. اللي بتروح تطمن على هان عشان هو سكران قدامهم، ومش بيصدقوا ان كان قتلته ومات، وبيكون مفيش اي حاجة ظاهرة ومش عارفة هو عمل ازاي، وبتكون عايزاه يفوق، وبتقول انها ما اعترضتش على القيود دي علشان كانت بتفكر ان هان بيحب ده، وبتدخل في حاجات تانية خالص، وبيفضل ينكر ده، وكان عايزاه بلاش يفكر في اي حاجة من دي وتعدى الموضوع، وبيفضل مصر على انها طعنته، وبيفكوها، وبتتمنى انه يفوق من السكر ده شوية، وبتمشي على طول وسط استغرابه. فبتروح لجو بتلومه علشان هي ما اتاكدتش قبل ما تقتل، وبيكون مش عارف يعملوا ايه علشان هو يتعاقب معاها لو حصل لها اي حاجة بما انه مساعدها. وبيكون جو مرتبك جدا من ده، والنادلة دي بتيجي وبتعرف انها من الجحيم، وده بسبب هروب كان غيبتنا منها، وبقى بتعاقب بانها نادلة في المطعم وعايزة تقتلها. بس جو بيفضل يحاول يقول ان دي مش كان دي جثتيتا، وبيكون خايف كتير، وعشان كده بيكتب ليها بيقول ده، وبتكون مش مصدقه خالص علشان هي بطلتها، وبتروح ترقع عليها بتوقفها علشان مش مصدقه في ان ده حصل. فبتروح تعرفها في ان بايل هددها باللي حصل، وبتكون مش طايقاها خالص، واللي بنعرف ان اسمها ليرونغ، وبتروح تتكلم ومش طايقه بايل خالص بما انه رئيسهم، وبتبكي عشان اللي حصل ده كان غلطها، وبتقرر انها تساعدها على طول في انها تمسك المجرمين، وشايف ان جو مش هيعرف يساعدها، ولما بيكون يمشي بيخلي جون ينحني ليهم بما انه عمره صغير، وعشان كده كان بتمشيها على طول. فبتتكلم معاه لانها مش هتقابل هان تاني بما انه شاف اللي حصل، وبتفكر فيه في ان ممكن يساعدها بالفعل. فجو بيمشي وبيقابل ميونغ وهو مرتبط جدا، وبتعرض عليه الكتاب المقدس وبتدعي على الكنيسه، وبيكون عاوز يدخل الجنه مش النار، وبتقرر تاخده معاها بالعافيه. فبنروح الراجل ده واللي اسمه تاي، وجون عضو البرلمان بيجيله وبيكون ياكل معاه، وبيحاول يتقرب منه، بس شايف انه لسه ملوك الفيلا والمستاجرين اللي في فيلا تشون لسه مش راضيين يمشوا، وان كان غيبتنا بتهش فيها ومش عارفين انهم يقنعوها علشان تنتقل، ومش عاوز يتقابل معاها لوحدها اكيد. فنروح لكيم اللي بتتكلم مع سوب وبايك على اللي حصل في جونغ، وان الكلمه دي غريبه، بس بتشك في كلام هان ومش عارفين يصدقوه ولا يصدقوا كان غيبتنا، بس شايفه في ان في حاجه غريبه في كان غيبتنا، وشايفه في انها اكتر من مجرد انسانه، وبيشك فيها وبيبحثوا عنها. فنروح لهان اللي بيروح يفحص نفسه، وبيكون كل حاجه كويسه، ولما بيحكي لحد انه مات ورجع من تاني مش بيصدقوه وبيشخصوه بالوهم. ولما بيكون ماشي هي بتجيله وبتعرفه باللي حصل، وبتقول انها شيطانه، وبتوريه الخنجر وللطعن بيه، وبيكون مصدوم كتير، وبتكسر كل الكاميرات اللي ممكن تصورهم، وبتروح تبطل كل حاجه ممكن يسجل، وهو مش عارف ليه قتلته وليه عملت كل ده وازاي رجع، وعشان كده بتعرفه في انها تقول له كل حاجه، بس من الواضح انه كان تحت تاثير الكحول، وبتروح تهدده في انه يعيش في هدوء احسن وبلاش يقول عنها اي حاجه بدل ما تقتله بما ان محقق نجح كده، وهي بتمشي وهو لسه مصدوم منها. فبنيجي لليل مع هان اللي بيكون بيخيم وبيروح يقرا عن الشياطين، وبيفتكر كلامها في ان محدش هيصدقه خالص، وبيفتكر زمان وقت ما كانوا بيسالوه على اللي حصل وانه مش مصدقين كلامه خالص، وبيشوف التشخيص اللي جاي للوهم الناتج عن الضغط، وبيكون متضايق. فبنروح للست دي وهي ماشيه مع عيلتها بالعربيه وبتكلم ابنها، وفجاه بتشوف حاجه قدامها وبيقع بالعربيه في البحر، وبيكون
بيكونوا بيغرقوا وبعوزهم يخرجوا الاول وهو يجي بعدهم بدل ما يغرقوا، وبيطلعهم بالفعل الاول وبيكون بيغرق بس بيمشي مراته وابنه الاول اللي بيبكي على ابوه ده، وهي بتعوم وبتوصل للشط مع ابنها وبتطمن عليها وبتبكي وبتقرر تروح علشان تشوف جوزها هيون اللي بيكون لسه بيغرق في البحر والعربيه اللي بيكون مش عارف يطلع منها، ومراته بتروح وبتحاول تفتح له الباب ومش بيقدروا يعملوا ده خالص، وبتطلع وبتروح على الطريق عشان تطلب المساعده بس محدش بيكون راضي يساعدها خالص، وبتفضل تبكي وبالفعل بيكون مات، وامه بتروح تلومها انها قتلت ابنها وعاوزه تاخد منها ابنها بدل ما تقتله هو كمان، وبيفضلوا يبكوا. فبيروح المحكمه مع ست كبيره يونغ واللي بتكون جانغ ام جاي هي اخدته منها، وبتكون بتنفعل على المدعي العام وبتكون مش طايقه اي حد، وكانغ بتهددها انها تطلعها بره بس بتكون منفعله عليهم كلهم ومش عارفه ازاي تعيش كده، وبتفضل الست الكبيره يونغ دي بتتضايق عليهم علشان هي ابنها مات فتعاقبها زي ما هي عايزه، وبتقرر كانغ انها تخرجها، بل وهي خارجه بتروح تضرب في زوجة ابنها علشان هي اللي قتلته، وبتقول انها تاخد مال التامين بعد الوفاه زي الشخص اللي كان معاها قبل كده، وده بيدخل الشك عند كانغ بتنيه اللي بتفرح، وهان بيشوف ده وبتروح تجري عشان تبحث عنها بما ان جوزها اللي فات مات بنفس السبب، وبتروح تشوفها في المرايه وهي ماشيه وجو شايف انها اكيد مش هتقتل جوزها بس ده اللي بيكون مش باين عليها اصلا، وبتقرر انها تروح تقابل يونغ بنفسها الست الكبيره، وبتروح وهي مبسوطه عشان عايزه تخلص من امتها دي بدل ما تموت هي، وفجاه بيكون معاه مكبر الصوت وبيقرر انه يكلمها وبتكون مش فاهمه هو بيعمل ايه كده، وبتكون رايحه وهي متضايقه وزمايلها بيشوفوا ده وبتروح له ومش عارفه هو ازاي عنده جرأه يعمل كده، وبتعرفوا انها شيطانه فلازم يحذر منها، بس كل همه ان بيكون عاوز يعرف هي عملت فيه كده ليه وعاوزها تقابله وبيزعلها. فبنروح للفصل ده مع كانغ اللي بتروح لزوجة الراجل اللي مات وبتتكلم معاه انها ليه مش بتقضيها اصلا، وبتفضل تتكلم معاها ولما بتشوط الكرة دي وبتجيبها جون بتفرح، وبتعرف انها بتتكلم معاها عشان كلام حماتها، وهنا بتروح تعرفها كل حاجه وانها وقعت في حب هيون جوزها وده حصل لها تاني رغم انها عايزه تعيش، وان حماتها سابت ابنها وهو 5 سنين وهي قررت انها تربي جيهو اللي هي ما ولدتهوش بس بتقرر انها تفضل معاه وبتبكي، وده علشان ترجع لها جيهو ده وبيخليها تفكر بالفعل، فبتكون ماشيه وهان بيجي لها وبيتضايق عليها وبتكون هتموته بس بيشوف ان في حاجه بتمنعها من ده وبتكون هتضربه، الاطفال بييجوا وبتمثل قدامهم وبرغم كده هان بيقرر يروح معاها اصلا، فبيروح يتكلم معاها تفاصيل القضيه اللي هي فيها وانه حاليا في اجازه فيكون معاها على طول، وبتروح وبيعرفها في انه ممكن يساعدها مقابل انها تعرفه هي ليه كانت عايز تقتله، وكالعاده بترفض وبتمشي وبتسيبه، فبيعدي الوقت وبتكون بتسمع موسيقى وجو بيهتم وبينظف وبيقول الحاجات اللي في الكتاب المقدس وبيكون بيقول معاها ومش عارفه هو امتى اهتم بيه بما انهم شياطين، وبتكون شايف ان هان اكيد مش هيتابعها بكره وبتنزل بدري بتلاقيه في وشها وبتتصدم، وبيعرفها في انه كان موجود من امبارح ومستنيها وشايفه في انه مجنون وبيقرر يتابعها ويكون معاها في كل مكان بتروح فيه، وعشان كده بتروح تتخلص من مسجل السري ده عشان ما يسجلش اي حاجه، وبتشوف العربيه بتاعته او البيت المتنقل ده وبيمشوا سوا وبتكون شايفه في انه مش خايف منها، اما هي فنشأت كده من غير اهل، وبتروح تأثر فيه وبتدمر الكاميرا دي وبيرتبك وبتأكد انها شيطانه فعلا، فبيوصلوا علشان تتقابل بيونغ الست الكبيره وهي في المطعم بتاعها وبتعرف ان الطفل في دار ايتام وبتضايقها وبتقرر تقفل وتروح معاها وبتخلي هاني يعمل كل حاجه، وبيروح يشوف الجرس ده واللي بيفكره بزمان وبتأثر جدا وبيكون ضعيف، وهي بتلاحظ ده وبتدخل البيت بتدور على الطفل اللي فجأة بيكون موجود وبتكون بتعامل الطفل بشكل وحش وخايفه لا ياخدوه منها، فبتعرفها في انها هنا علشان تحقق العداله، وبتعرفهم في ان عندها دليل علشان في جنازه ابنها كانت مع راجل تاني وكانوا بيبوسوا بعض، وانها في كل مكان كانت مش بتهتم بحاجه خالص ومهمله ومتاكده انها قتلت ابنها طالما كده، وكان بتشوف ان مفيش فايده وده مش دليل، وبتروح تشتري للطفل جيهو حلو احسن، فبتروح تتكلم معاه وبيقول ان جدته لطيفه وبيتكلم معاه عن ابوه وعن اللي هيحصل لزوجته واكيد انها تتعاقب، وبيروح يوريها رسوماته واللي بتشوف انه بيعبر بالرسومات وبتخليه يرسم وبيتكلم معاها، فيونغ بتتكلم مع هان اللي خايفه منها علشان ياكل لها المال وخلاص، وبتبكي وبتمشي تجيب له طعام لهان، فهان بيشوف اللي حصل واللي جيهو بيقول اللي حصل وان زوجة ابوه قررت انها توقف ابوه وتمنعه من الخروج بالعافيه عن طريق تعليق حزام الامان، واللي هي قررت قتله اساسا، وبعد ما خرجت قررت قفل المكان اللي يخرج منه وهي اللي اتعمدت قتله بالفعل، وعرفته انه يقول اللي تقوله ليه بدل ما تقتله، وبتضحك وراحت بعد ما غرق وبيفضل يبكي على اللي حصل وبيكونوا مذلولين من اللي حصل ده وهان بيهون عليه، فبيمشوا شايفين في ان الدليل القضيه دي هو الطفل وده مش بياخده بحاليا، وبتعرفوا في انها بتصدق الاطفال على طول عشان مش بيكذبوا وده بيأثر فيه وبيبص لها وبيأثر فيها وبتمشي، فبيجي ميعاد الحكم وكان بتقول
بتقول ان جانغ ده هتخرج وينغ بتشكرها وانها مش هتتعاقب وانهم يتفقوا على حضانة الطفل هما الاتنين وبيتحدوا بعض وبتاخد الشرطة اللي عندها وبيبان في انها ضعيفة بس في الحقيقة انها بتخلي يونغ يغمى عليها وبتاخد جيو كانغ بتحضر نفسها وسط ما جانغ دي بتكون اتعذب جاي هو تموته وكانغ بتشوفه واللي هنا هم بيوصل وعاوز يدخل وسط ما بتكون بتموت الطفل وبيموت بالفعل وعشان كده بتقرر تروح ليها وكانغ بتستعد انها تقتلها والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى كانغ هتعمل ايه؟ ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.